السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة جيني سيفيل فاسيل. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد لا كوريكسيون ديال اكزامان فان فورماسيون كونديكتور ترافو بوبليك 2021. غادي نخدموا ان شاء الله لا بارتي تيوريك الى بارتي براتيك. ان شاء الله اول حاجه غادي نبداو بها هي لا بارتي تيوريك. بارتي تيوريك كتكون من ثلاثه ديال لي زيكزيرسيس. اكزيرسيس الاول كيستيون دي كور، كيستيون دو كور اللي عليها 10 ديال لي بوين. نبداو ان شاء الله بالسؤال الاول اللي كيقول لنا سيتي 4 برينسيبال ميسيون دان كونديكتور دي ترافو. واحد لي ميسيون برينسيبال. نقدروا نكتبوا لنا لي 4 ميسيون برينسيبال زيدو اس هنايا. اول حاجه عندنايا كل واحد يمكن له يدير لي ميسيون برينسيبال ديال كونديكتور ترافو راه كثار. على سبيل المثال نديرو بريباري لو شانتيي، contrôle l'avancement des travaux مثلا، contrôle l'avancement des travaux. Rédiger les rapports de chantier. هادو كاع باينين. هادو السؤال هذا سهل وبقات لينا وحده. ايفاليي مثلا، ايفاليي لو بيدجي دي ترافو. كل واحد واش يقد يدير. ليميسيون ديال الكونديكتور راهم كثير وباينين. على كل وحده عندنا هنايا عندنا بوين بوين. غنتظر نصير بعض النقط وسهلين. هذا واحد. نمشيو لواحد جوج. بالنسبه للسؤال الثاني اللي عندنا فيه واحد جوج، قالك كو سينيفي لي زابريفياسيون سويفونت. عندنا الاولى اللي هي ا لو باك. شنو هي لو بي ا كيلو؟ هي لو بلان d'assurance qualité. هذه قلنا. بي شنو هي؟ لو بي بي اس بي اس. لو بي بي اس بي اس اللي هو لو بلان particulier de sécurité et de protection de la santé. De la santé. C'est le déculant اللي هو لو ديتاي quantitative estimative عندنا في ليتيود دو بري كل وحده عليه لي ديشي انار. المهم هاد السؤال هذا متاكدش منه الصراحه، ولكني كنظن هادشي اللي بغا يقصدوا لنا هنايا.
هنا راكم عارفين لي كيسيون دكور هكا كيكونوا ماشي ضروري غادي تجاوب عليهم كاملين، ولكن حاول لي ديشي سبيسيو. و لي ديشي تاع لي ميديكامون، باردون استنى، ديشي ميديكو اي فارماسي فارماسيوتيك. هذا هو السؤال الثالث. مشينا للتمرين الثاني في نفس لابارتي اللي هي تيوري. التمرين الثاني تاع ايتود ديال واحد لو ميغ دو سوتيرمون اللي عليه 10 ديال النقاط. التمرين اللي عطاونا فيه كالكوليو لا بوسي ديال لا تير. كما كتشوفوا معايا عندنا هنا واحد لو ميغ دو سوتيرمون اللي الابعاد ديالو فيها 10 باردون 100 سنتيمتر، والعلو ديالو 300 سنتيمتر. وهو غادي بطبيعه الحال هكا غادي طويل من هنا. الا جيت تشوفوا معايا بحال هكا كيكون غادي طويل بحال هكا. غادي نحاولوا نقراو لي دوني اللي عطاونا ومن بعد نعرفوا شنو مطلوب منا. عندنا لو بوا دي تير اللي هو ماسول كتساوي نتاع لو سول 1 اللي هو هذا كتساوي 12 كيلو نيوتن بار متر كوب. لو بوا فوليميك دو ميغ نتاع هاد لو ميغ هذا عطاونا 32 كيلو نيوتن بار متر كوب. او لونغل دو فروتمون اللي هي في كتساوي شحال 48 دوغري. عرفت كتابه واش كتبان لكم، المهم يسمحوا لي. كويفيسيون دو فروتمون اللي عطاونا ديال لو سول اللي هو 0.5. سور شارج يونيفورم سور لو سول اللي كتساوي كولون كتساوي 4 كيلو نيوتن بار متر كاري اللي هي هذه. عطاونا الكوفيسيون دو سيكوريتي او غليسمون اي رونفيرسمون اللي كيساوي 1.5 هي. و لي بوسي دو تير دو لا بارتي افال اللي هي لا بارتي افال هي هذه. راه كلشي هادي غادي يبان لكم الشكل. غادي نخلي لكم التصويره نتاع ليكزارسيس حتى الناس اللي ما عندهمش وبغاو يستافدوا. لي بوسي دي تير دو لا بارتي افال سول 2 اللي هي هذه كما قلنا سون نيغليجي، يعني مهمله، يعني ما غاديش نحتاجوها وما غاديش نديرو لها الكالكول. السؤال جوج واحد، حيت عندنا جوج الاسئله انا درت غير هاد السؤال جوج واحد هنا حتى من بعد نكملو. السؤال جوج واحد كيقول لنا كالكولي لي بوسي du au poids de terre à la surcharge sur le rempli sol 1. شنو بغاونا نحسبو هاد لابوسي هادي ديال لو سول هي هادي. عندنا واحد لابوسي هنا بحال قلتي طرا كيطبق واحد القوه على هاد لو ميغ هذا. خصنا نكالكوليو واحد ديك القوه باش نشوفوا المير واش ستابل ولا لا. وعندنا واحد لا سورشارج اللي حتى هي كتطبق واحد الفورس كونتر ديال هاد الميغ هذا. غادي نحاولوا نديروا الكالكول ديالنا. غادي نبداو بال لو سول، نديروا لا بوسي ديال لو سول. بوسي كما كتشوفوا معايا بوسي دو تير. شنو غادي نحتاجو؟ عندنا هنايا لو بوا دو تير شحال هو 12 كيلو نيوتن. علاقه غنديرو 12 كيلو نيوتن على المتر كيوب. انا هاد المتر كيوب ما خصنيش نخليه حيت كنحسب البوسي كنحسبها بلا فورس، كنحسبها بالكيلو نيوتن. يعني هاد المتر كيوب ما خصهاش تبقى ليا. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نضرب في الفوليوم. الفوليوم اللي هو غندير فوا عندي هاد لابوسي هادي كي كتكون الشكل ديالها كتكون هكا. باطون نرسمو هنا احسن باش تبان. نرسمها بالستيل الاخضر. كتكون قد الطول ديال المير وفي نفس العرض اللي في الطول هذا اللي عندي هنايا كيكون نفسه هنايا في العرض. غتمشي بهاكا وغادي تمشي بحال هكا. المهم غادي نبطلو هاد لابوسي هادي حيت هاد لي سباس غادي نحتاجو. غنحاول نرسم واحد في ساعه هنايا، واحد لو ميغ اللي هو هكا.
عندي هنايا واحد سورشارج هي هادي اللي هي قلنا كيو، وهنايا عندنا هذا هو لو مير، وهنايا عندي لو سول ان اللي غادي تجينا لا بوسي دو تيغ هكا. المهم هكا غادي تكون عندنا لا بوسي ديال لا تيغ. وكما قلت لكم هاد الملاحظه عقلوا عليها دائما، الارتفاع اللي عندي هنايا عندي مثلا هنا 300 سنتيمتر اللي هي 3 متر، غادي تكون عندي حتى انا في العرض ديالو 300. والحاجه الاخرى شنو هي اللي هي الطول اللي ديما كنحسبوا حنايا هنايا في هذا الميور هذا بارامتر لينيير، حيت عندنا الميور دو سو تيلمون عندنا طويل بزاف، وهما اصلا ما ذكروش لينا شي حاجه هنا ديال لا لونغور ديال الميور. ديما كناخذوا حيت ما كتكونش عندنا مذكوره لا لونغور ديال الميور، كناخذوا حنايا 1 متر. نتمنى تكون هاد لابارتي مفهومه هادي. اهم حاجه عندي تعقلوا على داكشي اللي عندكم هنايا من هنا حتى لهنايا كيكون نفسه هنايا في لابوسي ديال لا. يعني اشنو غندير؟ غادي ندير في 3. شكون هي الفوليوم؟ شكون هو الفوليوم ديال المثلث اللي هو لا سيرفاس 3 في 3 على 2. القاعده في الارتفاع مضروبه مقسومه على 2، هادشي كامل فوا 1 متر. يعني عندي هنايا بالمتر كاري وهنا بالمتر، يعني هي متر كيوب. من بعد شنو غندير؟ غادي نضرب في واحد الحاجه اللي هي كا. تقولي شنو هي هاد كا هادي؟ هاد كا هادي هي لا بوسي ديال لا تيغ، راه مكطبقش لينا غير هاد لا فورس هكا، ماشي ديما تبقى هكا. كما كنعرفوا بان التراب ولا لا تيغ بصفه عامه كتنفخ، يعني ملي غتنفخ غادي تقد تمشي لي واحد لا فورس هكا، غادي تزيد تخرج هكا، يعني كيزيد الفوليوم ديالها كتنفخ. داكشي علاش كنزيدو حنا نحسبوا هاد كا. الا رديتو البال راه عطاونا واحد الحاجه سميتها هنايا لونغ دو فروتمون. نتمنى تكونوا هاد البارتي مفهومه هادي. الا ما فهمتوهاش خليوها لي في كومونتير، غادي نحاول ندير فيديو كامل على هاد لا بوسي تاع وغنشرحها ان شاء الله مزيان. انا بغيت غير باش نزرب باش نعطيكم كما كنقولوا المفيد ديال هاد ليكزارسيس هذا. كا شنو هي كا؟ غنديرو كا عندنا علاقه كتساوي هاد كا هادي عندنا العلاقه ديالها كما قلت لكم هي طونجون او كاري، كنحل القوس تاع 45 دوغري ناقص في على 2 في على 2. شنو هي هاد في هادي؟ هي هاد لونغل دو فروتمون اللي هي هادي اللي غتولي كتساوي لنا كا، اللي غتولي لنا هاد كا كتساوي شنو هي؟ غتولي طونجونت او كاري نتاع 45 ناقص 28 على 2 اللي كيساوي هادشي طونجونت او كاري نتاع 45 28 مقسوم على 2 هي 14. ونديروها في الكالكولاتريس. عندي 45 ناقص 14 اللي تعطينا 31 كتساوي طونجونت او كاري نتاع 31. غادي نديروها في الكالكولاتريس. طونجونت واش كتبان لكم؟ طونجونت نتاع 31 كيساوي لنا هذا كنديرو أس 2 اللي كتساوي لنا 0.0 هاد العدد هذا. المهم غادي نخليوه ونرجعو نحسبو هاد لابوسي. عندنا 12 فوا نفتح القوس 3 في 3 اللي هي 9 مقسومة على 2 اللي هي 4.5. نحيد كاع هاد الأقواس في 4.5 في واحد اللي هي نفسها النيت في كا اللي لقيناها قبيله هي هادي كتساوي لنا شحال؟
كتساوي ليا كا كاملة كتساوي ليا 19.49 كيلو نيوتن. هي هادي هي لا بوسي دو تير. دابا غنديرو لا بوسي نتاع لا سورشارج. بوسي سورشارج بحال هكا، اللي هي هادي. هي هادي لا بوسي تشارجي، غتجينا ريكتونغول بحال هكا، اللي كتساوي هادي نفس العلاقه اللي عندنا. كتساوي عندنا حنايا ديجا هنايا الا رديتو معايا البال بانها كتساوي 4 كيلو نيوتن سورشارج ديال اللي مطبقه على لوصول اللي هي 4 كيلو نيوتن بار متر كاري. دونك غندير 4 كيلو نيوتن بار متر كاري فوا، يعني هاد المتر كاري خصني نحيدو كما درت هنايا باش حيدت المتر كوب. هنا اش غنضرب غير في السيرفاس فوا شنو عندي في هنايا. عندي 3 تاع هادي كما درنا في الاول في واحد، 3 في واحد. شنو منين جبت هاد الواحد هذا كما قلت لك واحد ديال لا لونغور، هذه هي لا سيرفاس ديال المستطيل. 3 في واحد فوا كا 4 كيلو نيوتن في 3 اللي هي شحال؟ هي 12، ونضربوها في هاد كا هادي اللي حسبناها كبيره. غادي نعاود نحسب ديك كا حيتاش مشات ليا. المهم 45 كما قلنا عندنا ديجا طونجونت 31، غادي ندير الطونجونت ديال 31 شحال كيساوي 0 هادي غنديرها او كاري اللي عطاتني شحال هي هادي 0.36. تقدر انت تاخد هنايا 0.36 دائما، ولكن الاحسن هاد لي شيفر هادو ما تسمحش فيهم سينو ماجوري. عندي هنايا هادي هي كا غنضربها في شحال في 12 عطاتني 4 فوا كا اللي هي فوا كا اللي كتساوي لنا شحال 4.33 كيلو نيوتن بطبيعة الحال. هذا هو الجواب. غادي تبقى لنا حاجه وحده هي السونتر دو غرافيتي ديال هاد لا بوسي هادي و هاد سورشارج. عندنا العلاقه ديال المثلث باردون اللي كتكون عندنا في المثلث اللي هي ديما كنقسمو على 3 في الاغتام، ولكن شنو هو فينا هو كما كنقولوا لو بوين فاش غادي يدور عليها الحيط. الا جينا طبقنا مثلا هاد القوه من هنايا باردون ما كيبان لكمش، الا طبقت القوه من لهنايا ها تاع الوصول اللي غادي يطبقها من هنايا، يعني الحيط هاد المير هذا غادي يدور لهنايا، يعني هذه هي النقطه علاش غادي يدور. بون المهم عندي هنايا مثلث، هذا هو اهم حاجه نتاع لا بوسي ديال الوصول. البوسي ديال الوصول غادي نقسمو هاد 3 ديال لاوتور سونتر دو غرافيتي بحال غدا تاع لا بوسي سي دو تير. عندي لا بوسي دو تير دايره بحال هكا، اللي عندي هنا 3 متر اللي غندير كتساوي 3 مقسومه على 3 اللي كتساوي لي 1 متر، وعندي من هنايا لهنايا، يعني غادي تجيني القوه على المير. الا كان عندي المير هو هذا غادي تكون القوه مطبقه هنايا في 1 متر. وبالنسبه للسورشارج اللي عندنا الفوق دايره بحال هكا كما قلنا. كنعرفوا حنايا بان المستطيل هذا فيه 3، والقاعده ديالو باش كنجبدو لو سونتر دو غرافيتي كنقسمو على 2 باردون. عندي 3 متر
مقسمة 2 اللي كتساوي شحال؟ 1.5. دونك غادي يطبق ليا الا كان هذا هو المير، نحاول نديرهم بالخضر. هذه هي نتاعت لابوسي كما قلنا دو تاع، وهذه غادي تكون هنا 1.5 فوقها غير بشويه نتاعت نتاعت السورشارج. هكا غادي تكون. غادي نحاول نرسم داكشي واضح وباين حيت غادي نحتاجوه ونرجع لكم. انا رسمت هذا الشكل بهذه الطريقه هذه وبينت كل فورس فين مطبقه. ملاحظه انا سميت هنايا هاد اف 1 اللي هي لا بوسي دو تاع، و اف 2 ندير لهم قوه، و اف 2 هي لا بوسي ديال لا سورشارج. متفقين؟ وهاد بي هادي هي البوا ديال لو ميغ اللي عندي هنايا. كي درت باش لقيت هادو راه ديجا شرحت لكم. عندنا في المثلث الايغدام مثلث باش كنلقاو لو سونتر دو غرافيتي ديالو شنو كنديرو؟ هي اش مقسومه على 3. وعندي انا كما قلت لا بوسي دو تاغ هي كتكون على هذا الشكل هذا مثلث. دونك اش عندي هي 3 متر قسمتها على 3 عطاتني واحد هي هذه هنايا من هنايا لهنا 1 متر 1 متر. وبالنسبه للمستطيل كي كنديروا للقاو سونتر دو غرافيتي ديالو، الا كان عندنا مستطيل ولا مربع كنقسمو ديما على جوج. اللي عندي اش على جوج هي 1.5، اش على جوج اللي كتساوي 3 على جوج اللي كتساوي 1.5. داكشي اللي درت هنايا هاد اف جوج هادي. نتمنى تكون هاد القضيه واضحه. السؤال الثاني عندنا كيقول لك ساشون كو لي كوردوني دو سونتر دو غرافيتي دو مير سون جي. سونتر دو غرافيتي كنرمزو له دائما بجي اللي هي كتساوي اكس جي. اكس جي كتساوي 0.63 متر، و إيكغيك كتساوي 1.29. هذا هو لو سونتر دو غرافيتي نتاع لو مير. فيريفي لا ستابيليتي دو مير او غليسمون او روفيان. اول حاجه غادي نحاولوا نرسموا هي نمثلوا هاد لا فورس هادي، هاد لو سونتر دو غرافيتي. انا جيت من لهنا لهنايا درت اكس حيتاش اكس عندنا هنايا درت 0.63 جاتني هنايا تقريبا، و إيكغيك اللي هي 1.29 جاتني هنايا. ورسمت مثلت القوة ديال لو ميغ. حاجة بسيطة. غنمشيو دابا للسؤال فيغيفي لا ستابيليتي دو ميغ او غليسمون. غادي نسبقو لو غليسمون، نديرو هكا الغليسمون. الغليسمون شنو كيقول لنا؟ سيغما مجموع القوى فيرتيكال اف فيرتيكال فوا اف اللي هي le coefficient de frottement. Coefficient de frottement. مقسوم هادشي كامل على شحال؟ على سيغما مجموع القوى ديال اف هوريزونتال. نتمنى تكون هاد القاعدة واضحة. اللي هي هادي خصها تكون حافظها. قبل ما ندوزو للتطبيق العددي خصنا نجيو نحسبو هاد بي هادي. حنا عطاونا كمعطى شنو هو؟ عطاونا اللي هو بوا فوليميك ديالو، بوا فوليميك اللي كيساوي نتاع هاد لو ميغ هذا اللي كيساوي 32 كيلو نيوتن بار متر كيوب. حنا غادي نحاولو نحسبو هاد لو ميغ هذا شحال كيساوي. عندي يمكن لي نقسمو على جوج الحوايج. الا درت هكا غادي نقسمو على مستطيل وعلى مثلث. مستطيل غادي نحاول نرسم لك انا المثلث باش تفهم. المثلث هو هذا، المستطيل حداه هو هذا.
المستطيل عندي هنايا 40، غادي نخليها 40، وهنايا 3 هي 300، وعندي هنايا في المثلث نفس القضية 300، وهنايا عندي هنا إلا جينا ردينا البال 1 متر اللي هي 100 سنتيمتر، وديجا خدينا منها واحد 40 تاع المستطيل، بقات لي شحال؟ عندي 40 ناقص 100، 100 ناقص 40 هي 60. دابا سهلت القضية. شنو غندير؟ غادي نحسب لا سيرفاس ديال المستطيل ولا سيرفاس ديال المثلث، وغادي نضربهم في 1 متر ديال الطول اللي قلنا غادي به هكا المير، ومن بعد نضرب في البوا فوليميك باش نلقى البوا ديال لو مير. باش غنفهمو اكثر غنديرو التطبيقات هادي. هادشي كيساوي عندنا المثلث اللي هو 0.6 شحال في 3 على 2 في القوس زائد 0.4 فوا 0.300 باردون فوا 3 متر. احنا حسبنا لي سيرفاس ديال هاد الجوج هادو، غادي نحسبهم ونشوفو شحال. غندير 0.6 فوا 3 كيعطيني 1.8 قسمها على 2 عطاني 0.9. غادي نكتبها 0.9 هادي المساحة ديال المثلث زائد نعاود نحسب 0.4 فوا 3 عطاني 1.2. غادي نجمعهم. انا راه كنحاول نطول باش تفهموا. عطاني 2.1 دونك 2.1 هادي السيرفاس ديال هاد الشكل هذا اللي عندنا هنايا. شنو غندير دابا باش نحسبوا البوا ديالو؟ بي كتساوي سيرفاس فوا لا لونغور فوا البوا فوليميك اللي عطاونا بوا فوليميك. نديرو التطبيقات هادي اللي هو 2.1 فوا 1 نتاع هاد واحد هادي نتاع الطول، حيت حنا ديما كنحسبو على 1 متر، واخا يكون عندي المير طويل كنحسبو حنا على 1 فوا قلنا البوا فوليميك اللي هي شحال، اللي راه ديجا كتبنا هنايا هي 32 كيلو نيوتن باغ متر كيوب فوا 32 فاصلة لا عندنا 32. ندير تطبيق باردون 2.1 في 32 عطاني 67.2 كيلو نيوتن. هذا هو البوا ديال المير. غادي نكتبها هنايا باش نعقل عليها بهذا الشكل هذا اللي هي شحال 67.2. دابا سهلت القضيه. نجيب شي ورقه باش نكملو. باش نبقى نعقلو على المعطيات. دابا غادي نحسبو كما قلنا لو رونفيرسمون والغليسمون. كنا كنحسبو الغليسمون، قلنا الغليسمون شنو كيساوي؟ قلنا مجموع القوى فيرتيكال فوا كويفيسيون دو فروتمون فوا اف على مجموع نتاع لي فورس هوريزونتال. التطبيقات هادي دابا اللي بقى ليا مجموع القوى ديال فيرتيكال. شكون هي القوى الفيرتيكال اللي عندنا؟ عندي فقط البوا اللي شحال هو 67.2. هادشي مقسوم فوا نسينا فوا كويفيسيون دو فروتمون اللي عندنا في ليكزيرسيس الا رجعنا ليه غادي نلقاو كيساوي 0.5. هادشي مقسوم على شحال؟ مقسوم على 4.33. هادي لي فورس باردون لي فورس هوريزونتال اللي هما هادو زائد 19
1.49. هادشي كامل خصنا نلقاوه أكبر من 1.5. نحسبو شوية بشوية علينا حنا. عندنا 67.2 في 0.5 اللي هي 33. نديرو تساوي هنايا اللي هي 33.6. نعاود نجيو نديرو 4.33 زائد 19.49 اللي كيعطينا 23.82. نقسمو دابا 33.6 مقسومة على 23.82 كيعطيني 1.41 اللي هو صغر من 1.5. دونك اش غنقولو؟ le mur n'est pas stable au glissement. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الكليسمون. دابا غادي نجيو نحسبوا لو رونفيرسمون. هادي لا ستابيليتي او رونفيرسمون. لا ستابيليتي او رونفيرسمون شنو كتقول لينا؟ عندنا واحد العلاقه اللي هي ام اس لو مومون دو ستابيليتي على ام ار مومون دو رونفيرسمون. خصنا نحسبو ام اس و ام ار. ام اس شنو هي؟ ام اس هي سيغما نتاع لي فورس. هادي سيغما مجموع القوى فيرتيكال فوا دي. شنو هي دي؟ هادي هي المسافة. وبالنسبة للمومون دو رونفيرسمون العكس ديالو، مجموع القوى نتاع اوريزونتال فوا دي. دابا بالينا شنو نديرو؟ خصنا نحسبو دابا لي مومون. نبداو اول حاجه ب ام اس مومون دو ستابيليتي. اش قلنا؟ كيسوا سيغما تاع اف فيرتيكال فوا دي. شكون هما قوى فيرتيكال اللي عندنا؟ اللي هي بي. نجيو نحسبوها. ام اس كتساوي عندنا غير قوه وحده اللي هي فيرتيكال اللي هي البوا نتاع لو مير. اف في هي 67 فاصلة شحال جوج فوا دي. شنو هي دي هادي؟ حيت ديما ديجا الا رجعتو للتمنيات تلقاو عطاونا هما لو سونتر دو غرافيتي ديالو اللي هو 0.63 وهنايا الفوق 1.29. راه ديجا كاينه في التمن وغادي نبينها لكم في الفيديو. هاد المير هذا الا جينا نحسبوا لو رونفيرسمون ديالو، الا كان هاد المير هذا غادي يدور فين؟ اين جهه غادي يدور؟ واش غيدور على هاد الجهه هنايا؟ غادي يمشي هكا، غادي تقلب هكا؟ ما يمكنش، حيت انا حتى شي قوه ما نطبقها عليه. ولكن واش غادي تقلب هكا من هاد الجهه هادي؟ غادي تقلب. علاش؟ حيت مطبقين عليه جوج القوى من هنايا. يعني هذه هي البوان اللي غادي تبقى ستابل. يعني من لهنا لهنايا شحال باش بعيده هاد القوه من لهنا لهنا؟ بعيده ب 0.63 فوا 0.63. نتمنى تكونوا فهمتوا. نحسبوها دابا 67.2 فوا 0.63 اللي عطاتنا 42.33 6. شنو هي الوحده ديالهم بطبيعه الحال؟ هي كيلو نيوتن في المتر. دابا غادي نحسبو ام ار مومون دو رونفيرسمون. هذا هو ام اس. دابا غادي نحسبو ام ار قلنا سيغما نتاع اف اش فوا دي. شكون هما القوى اللي عندنا هوريزونتال؟ عندنا جوج، عندنا اف 1 و اف 2 اللي هي نتاع لا بوسيديتير و نتاع لا سورشارج. غنبداو ب لا بوسيديتير.
نبوسي لو تير. عندنا اللي هي 19. نبداو سيغمون ام ار، نكتبو هنا ام ار كتساوي، نحلو القوس 19.49 فوا دي. دي شحال باش بعيد علينا؟ عندنا 1 متر فوا 1 شي زائد 4.33 فوا شحال؟ فوا 1.5. راه حسبناها قبيله هنايا، هي هادي 1.5 متر. نحسبو هادشي. الأولى عندي 19.49 زائد هاد 11 في 1 باينة 4.33 في 1.5 عطاتني 6.495. غادي نجمعها زائد 19.49 اللي هي 25 فاصلة، عندي هنايا 98 الماجوريوها تولي 99 كيلو نيوتن في المتر. دابا باش بقى لينا نطبقو العلاقة اللي هي ام اس على ام ار خصها تكون كبر من 1.5. هادشي كيساوي كيكافئ أن 42 تاع ام اس فاصلة 34. هنا نماجوريو حددنا فاصلة 36 غنديرو فاصلة 34 على شحال؟ على 25.99 تساوي، نحسبوها 42.34 مقسومة على 25.99 عطاتني شحال؟ 1.62 اللي هي كبر من 1.5. دونك اش غنقولو؟ لو ميور est stable au renversement. حتى هنا على التمرين نتاع étude de mer de ce terme. نتمنى يكون هادشي مفهوم. اي حاجه ما فهمتيهاش في هاد الشرح هذا نتمنى تخليوه لي في الكومونتير، غادي نحاول نبسطها لكم ان شاء الله في لي كومونتير. واي واحد عنده شي ملاحظه ولا شي حاجه شك فيها انني غلط، مرحبا، انا في الاستماع وحنا هنايا باش كنتقاسموا المعلومات. شكرا لكم. غادي نخليو التصحيح ديال البيتونارمي للبارتي الثانيه.